السلام عليكم. الحلقه النهارده هنتعلم فيها لوسون دي اون فرونسي. سي بارتي. دونك تعالوا بقى ننطق الكلمه دي مع بعض كده، ها، والصوت ده احنا عارفينه، ها، اوعى ما تكونش عارفه، اوعى. بنطقها دوش دوش دوش. تعالوا بقى نحلله كده مع بعض كده ونمخمخ فيه. دوش دوش، احنا اتفقنا الاو يو بتنطق او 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 كده كده جايبها من جوه قوي، او، فبقول دوش دوش. والسي اش شا شا دوش دوش دوش. الاو سو ne prononce pas. تاني دوش دوش، اسمع ومن بعد كده مرة اتنين تلاتة وردد ورايا. دوش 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 دوش. تري تري بيان. دونك فتعال بقى كده نشوف الاكزامبل اللطيف ده كده. فاقول je voudrais une chambre avec une douche. تاني je voudrais une chambre avec une douche. Très très bien. فبقول je voudrais une chambre avec une douche. douche. Très très bien. ما تنساش في اخر الفيديو تعمل لايك سبسكرايب وتمنشن مع اصحابك كمان. ميرسي ا فو et à plus. ciao.